نادر شاب. انا والله مول من الهوى. نادر شاب كله. لكن عقب الشاعر يقول الشاعر ربع لي شافه الضيف. صاروا ملاقيف كلن يقول اقلط. انا البيت الادنى نقف على البيبان وندور الضيف وما لقينا الضيف نعزم بعضنا. ما الضيف انت والله ما عندك الا واحد من ربعنا. انا والله مول من القهوة على طريقك. ابد ولده في شاب الله. اي والله. ما بقى كلام. يقول لا توجع بطيبة ولد عمك انطاء. لو بينك وبينها من الوقت ميلة. طيبة ولد عمك مع الناس الاجناب. تكفيك انها تنحسب للقبيلة. وطيبة ولد عمك مع الناس الادراب. سيف انتظر بس بود غليلة. صح ولا هل سائل. صح السائل. شارب والله يا محبا يا بنات. يا بعد حيش ربينا. يطول عمرك خلي الكبور. يقول ابو زويد السنجار يقول قم سوي راع المعامين فنجان كيف ان الجراس يجري حماسه قال ابو تسير قلت ما من ضباب دورا على الاجواد ما بغى ناس اشوف دنيا عرب شيلها مال وبنين ما عدلتها ما تواست قامت بصاع المنكر الناس تمتاز دلت باع الجوهر بل حاسه هذا زمان بنت واليها نادى وقت باع الحصن يدور الفراسه وراح جحد كرهن على طرف أيام الحزم وفوقها بدرع وباسة ويراعي الفصرين والطوق وهلالة اللي مخدينا نشوف العاسة أصبر عند الله تصاريف الأحوال والناس بلجاحة على بني ساسة سلامات قول حياكم الله على الشبة هي عاد تمان خليها من شرق سلمى يا جبة سكان حايل وهاليها الضيف كلني رحبه يفرس تمام عديها طالبك يا عبد الرب لا تعتذر وانت راعيها سلامتك صحة ابدانك ونبي نحصل لكم اقول جعل السحاب اللي يمزونه ترى دم ينطر على حايل ويسكي جنابه صوت الرعد في راس مزنه ترى زم قوي صوته زايد انبه صلابه برقكم افلاش في ليل نظلم يمشي عليها اللي بليله سرابه سيله من الوادي حد اروي ترى طم باسباب سحب قافيتها سحابه معك الخوي معرب الخال والعم الروس قوم سعد منه الاجابه برضا خضاره يجري الهم والغم ارض قفر ما طب على الذياب صح لا سعد تعيش يا بعد السلام عليكم مساكم الله بالخير جميل اولا بارك لكم وأما المشاركة فقول يا راس من عندنا فوق نيسان يبي على دار المحبين يا حسين دار الكرم مسقية كل عطشان دار الكرم وجود دارها مزين دار الكرم مسقية كل عطشان دار الكرم وجود دارها مزين أهل الكسابة من قديمات الأزمان وأهل السيوف اللي ضد المعادين أهل السيوف اللي ضد المعادين وديارنا من غرب سلمى الرمان وبجالنا ملك موثق إلى الحين تاريخنا ما يجحد أكود بالله تاريخنا ما يجحد يلفي يمين سلامات عاش فقط الخط السريع الشمالي وفوق جمس نوار تطيب راعي راعي شيال الحمولة الثقالي مفرق المسجد عسى الله يعافي من عقبها سكتة جزيل أجزالي العيون خالد يا عسى الله يهني العيون مرضي يرخصن الغوالي يلعن أبو منه يلومني فيه بيهون أبو شاية كريم أسبالي بنساه يا حي شوفه وطاري وختامها يرضو على والغوالي عرسك مبارك بارك الله لكم فيه صح حسان إن عاد عيد الجماعة والعيد في شوف الجماعة ترى غير واللي يشرفنا إذا الوقت طاع مسوي فينا جميل وبعد خير عند الكريم اللي شارب الشجاعة حسين بن طاري زبون المناعير حط المضيف بكل وقت وساعة سبله لرجال الكرم والمساطير سلامات الله
ما جربت ما تكفون يا شمر وتكفون تكفون تكفون حان الوقت ما بقى مجالي تكفون عبد الله حمد يطلب العون تكفون حطوا مالك اموال حلالي يا اهل الحيسه ما نبيها على الهول يا اهل الحميه والسطر والقتالي وتكفون سنجار ابد لا تراخون اليوم يوم باكبين رجالي وتكفون يا عبده ولا قول تكفون الله وانت مسابقين المقالي قولوا الربع يا عرب لا تخافون مدام شمر مايلين العقالي فزعاتهم تبري غفا كل مغبون لا جا نهار في جدع الريالي شمر بوقت اللازمه ما يتخفون شمر اساس الطيب جعل السحاب اللي يمزونه ترى دم يمطر على حايل ويسقي جنابه صوت الرعد في راس مزنه ترى زم قوي صوته زايد بصلابه برقاه كما فلاش في ليل نظلم يمشي عليها اللي بليله سرابه سيلان من الوادي حد روي تلاطم بسباب سحب قافيتها سحابه معك الخوي معرب الخال والعم الروس قوم سعد منه لجابه فر خضاره يجلي الهم والغم مرضا قفر مطبل الديابه